تهون ان شاء الله ومو مستحيلة، وتخلص شدتي صارت طويلة. ما انخى بشر ويذن بالضيج، حمل هواي بس الله اللي يشيله. المهم تعلمت من هاي الدروس، وعرفت هواي من وادم قليله. شفت هواي عندهم خفة اخلاق رغم جيوبهم كانت ثقيلة. طحت بس ما لقيت انسان وياي، وانا اللي يحتاجني اترس شليله. وصلت المرحلة شفت العتب عيب، شي يفيد ويا وادم مو اصيلة. بعد ما كلب بوادم يزعلون، اللي يريد يعوفني يكمل جميلة. انا بنادم من يعوفني انسان اجيب من الصبح واحد بديله. ترى اللي ينكر فضل ترباته مو شي، ما يحتاج اعاتب واشتكي له. اللي يسوي الزين ما ينذكر بالزين، تشوف عليك يدعي تدعي له. صار سنين ادور بالدكاكين، اللي ما عنده وفا منين اشتري له. وادم لو تحلل دمهم وتشوف يطلع بيه نفاق اسم الفصيله.